السلام عليكم زبنائنا الكرام. حنا في تعاونية كروم الفلاحية كنخدموا بنيتنا، واللي ورثنا هذه الحرفة الشريفة ابان عن جد، واللي علموها لينا بيديهم، وكنخدموا بامانه ومصداقيه باش يوصلوا لكم المنتجات ديالنا باثمنه جد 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 مناسبه. وباغي نقول لكم بلي ان تعاونية كروم الفلاحية هي الاصل والباقي تقليد، هي الاصل والباقي تقليد، والتاريخ راه شاهد على ما اقول. وصلونا بزاف ديال التعاليق، المئات الا ما قلناش الالاف، على الثمن باش كنبيعوا هذا الخير هذا. وبغيت اولا في هذا الفيديو نشكروهم ونحاولوا نشرحوا لهم باللي ان حنا راه منتجين وماشي وسطاء، ولله الحمد الربح ماشي هو الهدف الاول ديالنا. الثقة ديالكم هي الراس المال ديالنا. حنا ماشي غير كنبيعوا، حنا عندنا رسالة واللي هي الخدمة بالمعقول وبضمير، ونوصلوا المنتجات المغربية الطبيعية لكل دار مغربية وبثمن مناسب باش كلشي يستافد من هذا الخير. بالمناسبة، الباقه اللي نالت الاعجاب ديالكم راه باقه مستمرة معنا، واللي كتكون من كيلو عسل ديال الدغموس، كيلو عسل ديال السدر، زائد كيلو عسل ديال الزعتر، زائد كيلو ديال املو باللوز اللي مطحون بطريقة تقليدية. وبالنسبة للهدايا، مورينغا، كوكتيل ديال الشهده، طبيعة الحال المصدر ديالو من هنا، الصابونه ديال اركان اللي مزيانه مزيان للبشره، الزعفران حر. وبالنسبة للثمن كيبقى لكم غير ب 599 درهم شاملة التكاليف حتى لباب الدار. واللي جا لاكادير مرحبا به يزورنا في المحل ديالنا اللي كيتواجد في ايت ملول، ولا زورونا على الموقع ديالنا. مرحبا بكم.